بالاصنام لبينا يا حسين ساكن بالاصنام لبينا يا حسين لكن بالاصنام لبينا يا حسين لو ذكروا الوضع كان في الاخبار من يستطيع مثلكم انصار ما لي اناديكم فلا من ردك اما سمعتم صرخة من داري اما سمعتم لو ذكروا الوضع كان في الاخبار من يستطيع مثلكم انصار ما لي اناديكم فلا من ردك اما سمعتم صرخة من داري اما سمعتم صرخة من داري حبيب يا زهير قد ذهب النصير وحدي بلا معين لا مسعف مجير حبيب يا زهير قد ذهب النصير وحدي بلا معين لا مسعف مجير وحدي بلا معين لا مسعف تحركت أجسادهم تحريكا تصرخ من نحورها لبيكا لو أننا نعود بعد الموت ألفاً من المرات كي نفديكا ألفاً من المرات كي إليك نبدي عذرا يا ابن البتول الزهراء حزر الرؤوس منا والخيل رضت صدرا والخيل رضت لو ذكروا الوضع كان في الأخبار من يستطيع مثلكم أنصار ما لي أناديكم فلا من رد أما سمعتم صرخة من داري أما سمعتم حبيب يا زهير قد ذهب النصير وحدي بلا معين لا مسعف مجير لا مسعف تحركت أجسادهم تحريكا تصرخ من نحورها لبيكا يا أبا عبد الله إذا كانت نحور أصحابك قد صرخت في يوم العاشر لبيك لبيك وقلت لها سعديك سعديك يا أيتها النحور فهؤلاء شيعتك يهتفون من البحرين لبيك يا حسين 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 تعلمنا من طف القرابين نضحي دوما للحق والدين نرفع للسبط شعار مهما زاد الظلم وجار نرفع للسبط شعار مهما زاد الظلم وجار شو صنعوا المجد وفيهم دمعنا بالحزن هلا صنعوا المجد وفيهم دمعنا بالحزن هلا دمعنا حبيبي حق الشباب على الشباب دمعنا أسرعوا للوطن المحتل من أيدي الطغاة قدموا للأرض
مسعود فردوس من كل الجهات عشقهم للموت قيسي كما جن بليلة عشقهم للموت قيسي كما جن شهداء قد مضوا من أجل إحياء البلاد غازلوا الموت وقام الموت بالشوق ينادي عانقوا الحور وقد عانقنا رزع الحداد صنعوا النجد وفيهم دمعنا بالحزن هلا دمعنا ثباتنا من حجر بالعاشر وقودنا الدم من المذبوح وقلبنا رب الجراح صابر وقلبنا رب الجراح صابر صمودنا من الشهيد الثار ثباتنا من حجر بالعاشر وقودنا الدم من المذبوح وقلبنا رغم الجراح صابر وقلبنا رغم الجراح ثأر الشهيد دين وواجب للملة بصرخة إذ يرفع هيهات من الذلة ثأر الشهيد دين وواجب للملة ثأر الشهيد دين وواجب للملة بصرخة إذ يرفع هيهات من الذلة شعب مجاهد وظل صامد ولم يباني وقت الشدائد إن مات حبا يكون خالد يسمو بثأر والله شاهد يسمو بثأر دام الشهيد من الوريد من كربلاء قد جاء وكبر وكل جائر من دم عاشر بدمه عرش له تكسر دام الشهيد من الوريد من كربلاء قد جاء وكبر وكل جائر من دم عاشر بدمه عرش له تكسر بدمه عرش مثل الحسين في طف عاشر يقارع المدى وكل جائر لا يرتضي أن تسبى الحرائر والشعب مثله في الرزق ثائر ثأر الحسين في كل عين في القلب والعين سوف يبقى به رفعنا به فخرنا ومنه بالنصر سوف نرقى ومنه بالنصر سوف نرقى ومنه بالنصر سوف نرقى إن شاء الله نرفع للسبط شعار